تخيل إن الراجل ده بلده لقبته بالجبان لأنه أنقذ نفسه من الموت. سنة 1912 مواطن ياباني اسمه ماسبوني هوسونو كان من ضمن ركاب سفينة تايتانيك. الراجل ده كان نايم في اوضته وقت ما السفينة خبطت في الجبل الجليدي وبدأت تغرق. عمال السفينة خبطوا على اوضته وطلبوا منه انه لازم ينزل تحت مع باقي الركاب، وده لانهم بيخلوا السفينة. ماسبوني كان على علم بان قوارب النجاة الموجودة على السفينة عددها قليل ومش هتكفي كل الركاب، وكمان كان عارف مكانها في الدور اللي فوقيه، فقرر انه بدل ما هينزل تحت هيطلع على مكان القوارب على طول. بالرغم من انه خطر على باله فكرة انه يضحي بمكانه على القارب لحد تاني، الا ان خوفه على مراته وولاده خلاه يتراجع عن الفكره دي. لما اعلن المسؤولين عن قوارب النجاه بان فاضل مكانين بس على القارب، لمح ماسبوني ان في راجل بينط بسرعه عشان يلحق له مكان، فعلى طول قام ناطط هو كمان عشان يلحق اخر مكان، ونفد بجلده من السفينه اللي شايفها بتغرق قدامه. بعد ما غرقت السفينه بكل ركابها الباقيين، رجع ماسبوني وهو الياباني الوحيد اللي كان على سفينه تايتانيك لبلده اليابان، اللي اتفاجئ فيها بانه كل المجتمع الياباني وقتها كان كارهه. قالوا عليه بانه شخص جبان وعديم الشرف، وانه عار عليهم وعلى اليابان كلها، لانه نجي من حادثه تايتانيك وما غرقش مع باقي الركاب اللي غرقوا، وانه كان ممكن يضحي بحياته وبمكانه على القارب لشخص تاني محتاج. بالرغم من ان ماسبوني كان بيحاول وقتها يوضح موقفه للمجتمع وللناس، الا ان محاولاته دي كلها فشلت، واتطرد من شغله وطلعت عليه اشاعات، ده غير انه جات له تهديدات كتيره بالقتل ليه هو واسرته. ماسبوني قبل ما يموت كتب مذكراته وشرح فيها كل اللي عاشه في حادثة غرق تايتانيك، وضح فيها كل حاجة للمجتمع الياباني اللي كان رافض يسمع له وقتها. بعد ما مات ماسبوني من الحزن والحسرة، اضطرت أسرته إنها تنشر كل مذكراته للرأي العام، وبعد ما الشعب قراها قرر إنه يسامحه ويعفو عنه. بعد إيه؟